لله اللي لقيتو. لا بغا كي خرج هكا ميت، الحمد لله. نشكر الله ونشكر كل الدول اللي ساهمت في العثور عليه، ونشكركم بزاف بزاف بزاف، ونشكر كل السلطات اللي جات وحوست لي على وليدي. وهذا وين طفات ديك الحرقة تاع قلبي. بصح ما نسمحش اللي ذا الطفل الصغير هكا، ملايكة صغير، وحرق له قلبه كيما هكا ودار له كيما هكا. ربي يرحمه، ربي يرحمه، ادعي له بالرحمه. كيما تكون طلقتو هكاك وعلى درت له هكاك وعلى حرام عليك. الناس نملة نملة ما تلقوش يديروا له هكاك وانت درت له هكاك وعلى حرام عليك، حرام عليك اخويا ليا وعلى وعلى حسبي الله ونعم الوكيل. ربي عطاني الصبر من عنده، الحمد لله ونشكر الله. شنو نقولوا؟ السلام عليكم. نشكركم انتم اللي ولا دخلتوا معنا وتعاونوا هنا بهذا الشيء، والحمد لله نشتو وليدي انايا ودفنتو ورانا صابرين، الصبر من عند رب العالمين، الحمد لله يا ربي. وما نسمحوش، حسبي الله ونعم الوكيل فيه اللي دار لوليدي كان، حسبي الله، والله ما نسمح له الى يوم الدين. ونتمنى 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 من السلطات العليا قصاص ثم القصاص، parce que كيما قاسوني انايا دوك هذه ما تحبش تزيد تقدم من قدام تزيد، parce que علاه ما كيما نقولوا حنا ما كاينش حد نمشي يخافوا من ربي، والله ما يخافوا من ربي. هذا ملايكة، الذنب تاعو شو هو؟ ملاك صغير، صفحة بيضاء. حسبي الله ونعم الوكيل. اما حنا ايش نقولوا؟ ربي ان شاء الله هو اللي طالع به، هذا ما نقولوا. ونشكركم انتم واللي عاونونا كاع السلطات من داخل الوطن وخارج الوطن، السلطات كاع كنا عاونونا وبارك الله فيهم. الحمد لله يا ربي، الحمد لله.